أعزائي عزيزاتي، أهلا وسهلا مرحبا. كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا مزيانين ان شاء الله. شحال هادي ما تكلمت معكم، اليوم بغيت نوريكم واحد الوصفة مفيدة les gaz في الامعاء وفي المصارن في المعده. كيف ما كتعرفوا بزاف الناس كيتشكاو بهذا الشيء هذا، راه هي المعدة هي اساس الداء. اذا كانت الله يستر يعني هي ولا المصارن ماشي هما هادو، كتكون الذات كاملة كتخسر. واحد الوصفة سهلة وهي طبيعية، يعني بدا الانسان ما يبقى يشرب ديك البلعه ديال الحاجات كيماوية بحال الدواء ديال الفارماسيا، يعني حاجة طبيعية. كتشبروا ولا كتاخذوا شوية ديال الكمون البلدي وشوية د حبه حلاوة وشوية د النافع البلدي. المكونات يعني طبيعيين كنستعملوهم بزاف وهما صحيين. يعني هادو كتغليو الماء وكتسيي فيهم شوية، يعني غير هيدا شي 3 دراهم ولا 5 دراهم من كل حاجة. كامل البلدي، حبه حلاوة والنافع البلدي، كتسيبوهم في ديك الماء غاليين، وملي كي يعني يطلقوا كتقبطوا تصفيهم وكتخليهم حتى كيبردوا، وكداوموهم المدة ديال 15 يوم، نص ساعة مور العشاء، نص ساعة مور الغداء. المهم ملي كتعشاو ولا تغداو موراها كتشربوا هذاك المشروب 15 يوم، كتبان النتيجة غزاله. يعني الغازات اللي في المعدة و الحرق المعدة، راه لاحظت بزاف ديال الناس كيشتكوا من هاد الظاهرة هادي، يعني ما يقدروش ياكلوا اي حاجة، ولكن بطبيعة الحال خصنا نقللوا من المشروبات الغازية، منادات وهذوك راهم مضرين. حنا كيعجبونا ولكن هما بصراحة مضرين. الانسان اللي عمل هاد الوصفة هادي ومشى معاها عيجيب الله الشفاء وترحموا بنادم على هاد الشيء هذا. راه الناس جربوهم وعطاو المفعول، واللي كيوري الخير كفاء، يعني فاعل الخير ودخل فيه كيدي واحد الاجر. داكشي بغيت خوتي خواتاتي نبارطاجي معكم هاد الوصفة، يعني بسيطة والمفيده، واللي غادي ان شاء الله بحول الله يتعالجوا بها بزاف ديال الناس بلا ما ياخذوا ديك الحبوب ديال الفارماسيه ولا الصيدلية ويهلكوا الدات ديالهم، لان كتكون مناعة قليله وكتاثر بزاف ديك الدواء الكيماوي. هذه اي واحد ممكن يعملها وما كيطلبش واحد بزاف، يعني واحد الكمية كبيرة، يعني عيش 3 دراهم من كل حاجة، كامل البلدي 3 دراهم، من حبيت حلاوة 3 دراهم، من نافع. من الاحسن يكون بلدي، ماشي تغليوها في ديك الماء، لا غليو الماء عاد سيبوا فيها ديك الكمية، خليوها واحد تطلق يطلق فيها، وصفيوه من الاحسن، صفيوه وشربوه. حاجة بسيطة، يعني الانسان يدي الاجر. قلت هاد الوصفة نبارطاجيها والناس جربوها بزاف وقالوها اليوم، ما كنتش يعني ما طاحتش على بالي نعمل نقدم لكم، تتفكرت قلت علاش لا نقدم للاخوان. راه بزاف الناس مساكن حنا مجربين من العائلات ديالنا كيكون عندهم هاد les gaz ومصارن فيهم les gaz وحرق المعدة، كياكلوا اي حاجة كضرهم يعملوها، وغادي ان شاء الله يردوا الخبر عليا، وربي الحبيب يجعلها في ميزان الحسنات. الله يشافي كل مريض. خوتي خواتاتي ما تنساوش تكملوا الفيديو، وقصير اليوم الى الاخير، وتشجعونا. جزاكم الله خير، ايام سعيد، الى اللقاء.